السلام عليكم. عليكم السلام. انت ارملة؟ اي والله انا ارملة وعندي 5 ايتام. هذا هاي شو اسمك عمو انت؟ منى سلمان. وانت؟ حوراء سلمان. وانت عمو؟ عمشة. بعد 2 بالمدرسة؟ بعد 2 عندي بالمدرسة. زين. صباحي هم علي، اكرم سلمان ونورهان سلمان. زين. راحوا هسه صباح وذولا بقوا هنا يمي. زين. هذا البيت ايجار. بيتك ايجار؟ بلي. ايش قد ايجارك؟ 200 والله. وهذا العقد مالتك مو؟ بلي. عقد ايجار. زين. شلون ماشية امورك؟ والله الناس تودينا، احنا سادة، مرات الناس تودينا للثواب، وتودينا مسواك، تودينا مرات ملابس، حتى ابوي انا ما عنده امكانية ما يساعدني. راتب رعاية ما عندك؟ ما عندي راتب. ليش؟ ما سويته، خليته هناك، راجعت علي لما كنت بالبصرة قبل لا انتقل لهناك. نعم. وبعدين تأذيت من عنده مصاريف وتركته، بعد ما راجعت. لحد الآن أنا ما مراجعة، خليت المعاملة تركتها عندهم وما راجعت. خير إن شاء الله. الله. ستي شلون جاي توفرين مستلزمات المدرسة والله جارك؟ جهد الإمكان جاي أوفر لهم اللي أقدر عليه. حتى يستمرون إيه، حتى يستمرون بالدراسة، يستمرون بعيشة شوية أفضل، اللي أقدر عليه، ومساعدة الناس اللي تقدر عليه. خير إن شاء الله. الله.